السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو ديال droit des affaires de semestre 5 خاص بلوبسيون جيستيون. Donc la partie d'aujourd'hui c'est la partie numéro 17 الجزء رقم 17. اليوم إن شاء الله غنكملو l'explication ديال لي بايمون دو شيك. بالنسبة لي بايمون دو شيك قلنا كاين لا بريزونطاسيون دو بايمون اللي شرحتها لكم وقلت لكم ابخي قلنا لو بايمون دو شيك. لو بايمون دو شيك قلنا فيه لا رياليزاسيون دو بايمون وفيه لي انسيدون دو بايمون دي شيك. بالنسبه لي انسيدون دو بايمون دو شيك قلنا فيها ثلاثه، كاين لوبوزيسيون، كاين لو ريفي دو بايمون شرحتهم. دابا غنشوفوا troisième chose concernant les incidents de paiement، formalité consécutive au non paiement de chèque. شنو هما لي formalité consécutive اللي خاصهم يداروا في لوكا ديال نون بايمون دو شيك؟ اول حاجه كاينه هو لو بورتي دو شيك. البورتي بحال شي احتجاج، لو بورتي دو شيك هو داك الاحتجاج اللي كيدار في نون بايمون دو شيك. دونك pour le porté du chèque, donc le porteur d'un chèque non approvisionné doit faire établir un proté constater le non-paiement du chèque et peut se réserver le droit d'exercer ses recours ultérieurement contre les différentes signatures du chèque. Donc هنايا مثلا واحد لو بورتور عنده واحد الشيك اللي هو نو ابروفيزيون وما تخلصش فيه. دونك هنا ما تخلصش فيه، شنو خاصو يدير هذا الشخص هذا؟ لو شيك ما تخلصش فيه، خاصو يدير واحد لو بورتي، يدير واحد الاحتجاج يكتب فيه انه ما تخلصش، انه هذا لو شيك وقع عليه لو نون بايمون ما تخلصش فيه. دونك هنا يقدر انه يحتفظ بداك الحق انه يكزيرسي يمارس داك هذوك سميتو لي غوكور، يعني داك الحق انه يرفع دعوه كونتر جميع لي سينياتور دو شيك. دونك سوبوزو مثلا واحد الشخص عنده واحد البورتور دو شيك ما تخلصش في الشيك، دونك هنا عنده الحق انه يدير واحد لو بروتي، واحد الاحتجاج ديال نو بايمون، او اوسي عنده الحق انه يدير متابعه قضائيه ويرفع دعوه على جميع لي سينياتور ديال لي شيك. يعني مثلا الا كان بورتور واحد كيعطيه لواحد اخر. دونك هذا بور اوسي toutefois la clause dont retour sans frais، الا كان مثلا الشيك فيه retour sans frais كيرجع sans frais ou toute autre formule équivalente dispense le porteur pour exercer ses recours de faire établir un proté. يعني هنايا الا كان هذا الشيك فيه واحد الكلوز، مكتوب فيه واحد الكلوز انه كيرجع نو بايمون ديالهم شيك ان بي كيرجع سون فري ان سون بروتي. دونك هنا الوغ هنا او توت اوتر ولا فورميل ايكيفالون ولا اي فورميل كتعني انه كيرجع سون فري ولا سون بلا ما يخلص دي فري. هنايا هاد الحاجه هذه كتعفي لو بورتور انه اكزيرسي هاد لي غوكو، يعني هاد الدعوه et de faire établir un proté. يعني une fois كيكون فيه هاد لو كلوز دو روتور سون فري، هذاك لو بورتور ما يقدرش يدير البروتي وما يقدرش يكزيرسي واحد الغوكو سور لي سينياتور ديال لو شيك. مي la clause ne dispense pas le porteur de la présentation de chèque dans le délai prescrit ni des aveux à donner. La preuve de l'inobservation du délai incombe à celui qui sont prévôt contre le porteur. دابا هاد الكلوز هذا ديال سون فري، يعني الشيك روتور سون فري ولا سون بروتي. دونك هاد الكلوز هذا راه ما كيعفيش هذاك لو بورتور انه يقدم الشيك في هذاك لو ديلي ديالو، داك لو ديلي اللي مقرر، ولا يدير واحد الاشعار، يدوني واحد لافي ولا بورتري. دونك ici la preuve de عدم اثبات عدم لينوبسيرفاسيون، يعني عدم احترام دوك المواعيد، راه شكون كيتحملوا داك الشخص اللي هو سينا في داك لو شيك، يعني داك لو تيرور ديال لو شيك. دونك دابا نشوفوا افي دو بايمون، افي دو ديفو دو بايمون. دونك كيما قلنا الا كان نون بايمون دو شيك اول حاجه خاصو يدير بروتي ديال لو شيك، بروتي دو نون بايمون. ثاني حاجه كيدير هو افي دو ديفو دو بايمون، يعني يدير واحد لافي دو ديفو، واحد الاشعار انها ما تخلصش الشيك. دونك لو بورتور
دوني افي دو ديفو دو بايمون ا سون اندوسور يعني داك لو بورتور كيرسل واحد الاشعار هذاك لوندوسور ديالو انه ما تخلصش في الشيك نو بايمون اي او تيغور وكيصيفطو هذاك الشخص الاخر كيصيفطو لو تيغور ولا هو يقدر يصيفطو لو تيغور دون لو 8 جور اوفرابل كي سويف لو جور دو بورتري يعني 8 ايام مفتوحه بعد ما كيدير داك لو بروتي داك الاحتجاج داكوغ et en cas de clause de retour sans frais le jour de présentation وإلا كان هاد الشيك فيه داك الكلوز ديال retour sans frais راه خاصو يديرها يصيفط هاد لافي هذا في لو جور دو لا بريزونطاسيون دونك إلا كان ديفو دو بايمون دونك لو بورتور ديال لو شيك خاصو يرسل واحد لافي واحد الإشعار ديال نو بايمون à l'endosseur et au terror في 8 أيام إلا كان اللي جاي من بعد لو بروتي هذاك الاحتجاج اللي دار إلا كان الشيك فيه الكلوز دو روتور سون فري ما كيحتاجش البروتي دونك خاصو يدير هاد لافي ولا يصيفط هاد الاشعار هذا لوندوسور ولا لو تيرور في لو جور ديال لا بريزونطاسيون ديال الشيك دونك chaque endosseur doit dans les 4 jours ouvrables qui suivent le jour où il a reçu l'avis faire connaître à son endosseur l'avis qu'il a reçu يعني في 4 ايام من بعد ما كيتوصل لوندوسور داك الاشعار من لو بورتور خاصو فير كونيتر خاصو اندوسور كي لافي كي خاصو يعرف شنو المشكل اللي كاين عند خاص هاد لوندوسور يعرف شنو المشكل يعني يدير شي اجراء دونك لو نون ريسبي دو ديسبوزيسيون نو انترين با لا ديشيونس يعني عدم احترام هاد الديسبوزيسيون يعني 4 شهور 4 جور من بعد نسميو انه هذاك لوندوسور يدير شي حاجه راه ما كاينش لانيناسيون ما كاينش لا ديشيونس يعني مي سي لوي كي نا با دوني لافي dans le délai indiqué est responsable du préjudice causé par sa négligence يعني هذاك لوندوسور اللي ما تسوقش هاد لافي هذا وفي ظرف 4 ايام ما دارش شي اجراء دونك هو خاصو يتحمل المسؤوليه يعني الضرر اللي يقدر يسبب ليه هاد الشيء بسبب الاهمال ديالو القانون لا يحمي المغفلين sans que le dommage intérêt puisse dépasser le montant du chèque يعني لوندوسور وصلوا لافي خاصو 4 ايام من بعد خاصو يدير شي حاجه شي اجراء مع هذاك لو بورتو الا ما دارش الا ما احترمش هذا الشيء ما كاينش بان الشيك تلغى شنو كاين بانه هذاك لوندوسور خاصو يتحمل الضرر اللي ممكن انه يوقع ليه بسبب الاهمال ديالو دون سوكا خاصو يخلص لو دوماج انتيغي الضرر والفائده لهذوك لو بورتور بويس ديباسي لو مونطون اللي يقدر يفوت لو مونطون ديال لو شيك يقدر يعطيه الثمن ديال الشيك زائد هذوك لو دوماج انتيغي هنا كاين واحد الحاجه سميتها تروازيام شوز هو اتيستاسيون دو نون بايمون شهاده عدم الاداء ولا عدم الخلاص ديال لو شيك دونك tout établissement bancaire qui refuse le paiement du chèque pour défaut de provision doit remettre au porteur ou à son mandataire un certificat de refus de paiement اي مؤسسه بنكيه اللي رفضات انها تخلص واحد الشيك لواحد لو بورتور ولا المونداتير ديالو بسبب مشكل ديال البروفيزيون مثلا خاصها ضروري تعطيه واحد السيرتيفيكا واحد الشهاده ديال رفض الاداء ولا ديال عدم الخلاص ضروري خاصها تعطي لاتيستاسيون cette attestation ne fait pas double emploi avec le proté هاد لاتيستاسيون ما كتلعبش واحد دوبل امبلوا ماشي هي بحال البروتي راه بروتي بورتو والبروتي راه احتجاج اتيستاسيون عدم الاداء دونك qui demeure le seul acte valable pour sauvegarder les recours combien de porteurs هذاك لو بروتي راه هو اللي كيبقى هو هذاك العقد الوحيد داك لاكت الفالابل الوحيد اللي ممكن انه يضمن الحق ديال لو بورتور دونك ولكن كما قلنا الا كان هذاك الشيك فيه روتور سون فري ولا ماشي حاجه بحال هكا راه البروتي راه ما كيدارش دونك هادشي اللي عندنا بور لا سيونس دوجوردي دونك جو في ان شاء الله في لا سيونس الجايه اني نكمل لكم لي شيك باش ندخلوا ان شاء الله ابري لو بيي ا اوردر دونك جيسبر انكم استفدتوا. Au revoir.